Hard luck شنو؟ احنا العراق، hard luck شنو؟ انت طلعت الصعود. الموجودين باتحاد الكره هم هذول اللي يحجون عليهم النواب، نفس الصيغه، ما يحبون العراق، حب الوطن هم ماكو. لك انت عندك 12 نقطة واكثر اهداف، شلون تبي استضافة؟ انت تستضيف، قطر مستضاف، انت تستضيف. عداد رجاله تبقى. انت صوتك شكو وافقت؟ اكو لوائح اتحاد اسيا وفيفا، انت غلطت. هذا خروج العراق انت تتحمله. عود راح تلعب ملحق تصعد. فلوس فلوس. الله لا يوفقك. والله بفلوس. الله لا يوفق كل من ما خلى العراق يصعد. انباعت، هذا صعود العراق انباع. اطلع عدنان، اطلع. باع. اطلع. من الباع؟ من المسؤولين اللي بالاتحاد. مؤامرة واضحة. اثنيناتهم عرك. على راسي عدنان نرجع. على راسي شايلين ايديهم. على راسي. كافي عدنان وزير الشباب والرياضة، هي كيكة ومقسمينها، كل من ماخذ مالاته. تدري كم لعبه انتم موجودين؟ الاستضافة مالتنا، مال بطولات، مال تصفيات كاس العالم. شوف اليوم السعودية سووا شو، اشتغلوا. عندنا هاي الشباب ويانا كم واحد نجمع ونشتغل المنتخب، واذا نجي للمنتخب من جيبنا الخاص. هذا وطننا، حبنا. بس انتم وين شغلكم كاتحاد؟ وين شغلكم؟ شنو شغلكم؟ طلعوا، لا تبقوا. اريد ناس تجي تعرف شلون تدير المنظومة، شلون تعرف تجيب كوادر. شنو كاسياس؟ وين مدرب كاسياس؟ كاسياس ترى محلل مال ايباد، محلل مال ايباد. جبتوا قود العراق بطل اسيا. عيب عليك، عيب عليك عدنان درجال. اذا بقيت خلي انت تخلي، خلي هاي نقطة المستحى وعفوا العراق واطلع. ارجع وين كنت؟ ما عندي، نحبك وعلى راسنا، بس مكان بالعراق شغل ما عليك. اطلع روح.